بكم الناس الكل، فيديو جديد على تونيزابيت كالعادة نعطيكم فيها أبرز الماتشات، أبرز ليزافيش. برشا كورة اليوم تستنى في الجميع. اليوم نبداو الكان زاد كيف الخمسة، ماتش كامرون بوركينا فاسو، كاب فير اثيوبيا، ماتش يبدا 8 متاع الليل. هذم لي ليزافيش نبداو بهم اليوم الكان. دونك المتجه الكل معكم، ما تنساوش عندكم الكان تتراهنوا عليه. برشا كورة مزيانة، ونجموا نتابعوا كل المقابلات، وان شاء الله مربوحة للناس اللي تتابع فينا الكل. كالعادة اليوم اخترنا لكم بطولات، عودة البطولات بقوة تقريبا باستثناء الانجلتير اللي فيها الكوب. سينو باش نعطيكم ماتشات من كل البطولات، باش نعطيكم ماتشات من البوندسليغا الألمانية، ماتشات من الليغا الإسبانية، الليغا في فرنسا، والكالتشو من السيريا في إيطاليا. البداية باش تكون بالماتش الأول، الماتش اللي يجمع فينيسيا بميلان. ماتش يبدا نص نهار ونص. اللاصم تاع فينيسيا 6، ليكس في الماتش هذا 4.10. الميلان الدوم تاعها ب1.55. فينيسيا اللي سنة قاعدة تعاني، قاعدة تعدي في ماتشات خايبة، ترتيبها في الشامبيونا كان خايب، ومن بعد بدات تحسن بشوي موجودة اليوم في مركز 16 برصيد 17 نقطة، مازالت قريبة من المنطقة الخطر، 4 نقاط فقط تفصل على كالياري في المركز 18. بالنسبة لميلان في المركز الثاني برصيد 45 نقطة، بعيدة نقطة على المتصدر الانتر 46 نقطة، والانتر ناقص مباراة. دونك إذا نحكيو على آخر المواجهات نلقاو أنه فينيسيا في 5 ماتشات الأخرى عاملة 2 ديفيت ضد لازيو إلاس فيرونا، عاملة 2 نول ضد ساندوريا واليوفي، ورابحة تيرنانا في الكوب 3-1. بالنسبة لميلان في 5 ماتشات الأخرى عاملة 2 فيكتوار ضد روما وإمبولي، 2 ديفيت ضد نابولي وليفربول في الشامبيونز ليج، عاملة ماتش نول ضد أودينيزي 1-1. دونك نذكر فينيسيا ميلان ماتش يبدا نص نهار ونص، اللصم تاع فينيسيا 6، الدوم تاع ميلان 1.55، ليكس ب4.10. نحكيو على الشامبيونا في فرنسا ليغا مع 3 كليرمون في مواجهة ريمس، اللصم تاع كليرمون 2.35، ليكس في الماتش هذايا ب3.05، الدوم تاع ريمس ب3.16. لقاء متقارب في البطولة الفرنسية بصراحة، حتى في الكلاسمون زوز فرق موجودين بحذا بعضهم. ريمس ضيف كليرمون اليوم في المركز 14 23 نقطة، بعيد 6 نقاط على كليرمون في المركز 16 ب 17 نقطة، اما كليرمون قريب برشا لمنطقة الخطر، بعيد نقطة على ميتس ولوريون. دونك الفريق هذايا مطالب اليوم ب3 نقاط والانتصار في المباراة هذه. عنده بالنسبة نحكيو بالنسبة لكليرمون فوالا الفريق عنده شوية غيابات، فرق موجودة ملعبية بلوتو موجودة كلها مع فرقها في الكان، سواء في الجابون ولا مالي ولا الكاميرون ولا غينيا بيساو، ولا نحكيو حتى على سيف الدين خاوي موجود مع المنتخب الوطني التونسي. بالنسبة لفريق ريمس كيف يعاني من الغيابات سواء في الكان والا فما الكورونا وفما الاصابات، هذا ناخذوه بعين الاعتبار. دونك كليرمون ريمس ماتش يبدا مع 3، لاس كليرمون ب 2.35، دو ريمس ب 3.16، ليكس ب 3.05. نحكيو على ماتش من البوندسليغا الألمانية، إرتا برلين في مواجهة كولن، اللصم تاع إرتا برلين 2.81، ليكس في الماتش هذا 3.34، الدوم تاع كولن 2.50. دونك البطولة الألمانية كما تعرفوها بطولة مجنونة، حتى التكهن فيها يبدأ صعيب. كولن ضيف إرتا برلين اليوم في المركز 9 ب25 نقطة، إرتا برلين مركز 12 ب21 نقطة في آخر 5 مقابلات. بالنسبة لإرتا برلين زوز انتصارات على دورتموند وعلى أرمينيا بيلفيلد، زوز تعادلات مع شتوتغارت وأوكسبورغ، وهزيمة ضد ماينز 4-0. بالنسبة لكولن في ال5 ماتشات الأخرى 3 انتصارات على شتوتغارت، على فولسبورغ وعلى بوروسيا مونشنغلادباخ، تعادل مع أرمينيا بيلفيلد 1-1، وهزيمة ضد أوكسبورغ 2-0. إذا نحكيو اليوم زاد كيف في المباراة هذه إرتا برلين كولن على الغيابات، نحكيو برشا غيابات بالنسبة لإرتا برلين سواء بالكورونا ولا بالإصابات، ونحكيو على 3 غيابات بالكورونا بالنسبة لكولن، وغياب بالنسبة لياسر الصخيري الموجود مع المنتخب الوطني التونسي استعدادا للكان. دونك نذكر إرتا برلين النص نتاعها 2.81، كولن 2.50 بالنسبة للدوم نتاعها، ليكس في الماتش هذا ب 3.34. ماتش يبدا مع 3.5 في البوندسليغا الألمانية. نحكيو على الليغا في إسبانيا، نقترح عليكم سيفي ختافي، ماتش يبدا 4:15، لص سيفي 1.55، الدول ختافي 96، ليكس في الماتش هذايا ب 3.58. إذا نحكيو على الترتيب بالنسبة لزوز فرق هذوما كما تعرفوا، سيفي موجود في المركز الثاني برصيد 41 نقطة، بعيد 8 نقاط على الريال، وناقص 2 مقابلات على الريال، يعني يجم يقرب برشا سيفي إذا يربح، خاصة الماتش اليوم ماتش الروتار. بالنسبة للختافي مركز 16 ب 18 نقطة، بعيد نقطتين بركة على ألافيش أو الفريق يغادر البطولة الإسبانية لحد الآن. إذا نحكيو على المواجهات الأخرى المقابلات الأخرى،
سيفي في الخمسة ماتشات الأخرى عندها 4 فيكتوار، ضد ساراغوث 2 بلاش، ضد قادش 1 بلاش، مع البارسا تعادلت 1-1، ربحت الاتليتيكو مدريد 2-1، وربحت ضربات جزاء اندراكس في الكوب. نحكيو على ختافي في اخر 5 ماتشات 2 فيكتوار، خاصة ختافي المنتشي فوزه الاخر على المتصدر ريال مدريد 1 بلاش، ربح اوساسونا 1 بلاش، خسر ضد بالارياس في الكوب 5 بلاش، تعادل ضد الافيش وضد اتليتيكو بيلباو. نحكيو زادا كيف على التشكيلة بتاتر على الفريق اليوم. اف سي سيفي عنده الغيابات بسبب الإصابة، مش برشا كيف غيابات بالنسبة لختافي بسبب الإصابة. إذا نحكيو على التشكيلة الرسمية ما يسميوش إصابات كبيرة وغيابات كبيرة بالنسبة لسيفي وإلا ختافي. نعاود نذكر سيفي لاس نتاعها 1.55 إكس 3.58، الدوم تاع ختافي 96. سيفي ختافي ماتش يبدأ 4:15. ماتش اخر نقترحه عليكم هو نونت موناكو، ماتش يجينا من ليغان في فرنسا، يبدا 5 ودرج. لاس نونت ب 3.47، ليكس ب 3.12، الدون تاع موناكو 2.17. دونك اذا نحكيو على الكلاسمون، نونت موناكو زوز قراب بعض بعضهم، نقطه تفصلهم. موناكو ضيف نونت اليوم المركز 7 برصيد 29 نقطة، نونت في المركز الثامن برصيد 28 نقطة. في آخر 5 مقابلات بلوتو، نونت سون ديفيت، 5 فيكتوارات، ضد فيتخي في الكوب، ضد سانتيتيان في الشامبيونات 1 بلاش، ضد لونس 3-2، وضد لوريون 1 بلاش. وفي الكوب على سوشو تعادلت في المباراة 0-0 وربحت بركلات الجزاء. إذا نحكيو على موناكو في آخر 5 ماتشات 3 انتصارات، ضد كويفرلي روان في الكوب، على رين، على ريد ستار في الكوب، تعادل مع ستروم جراس في الأوروبا ليج، وهزيمة ضد البي اس جي 2 بلاش. إذا نحكيو تشكيلة بالنسبة لنونت وموناكو، غيابات نونت تقريبا عندنا إصابة والبقية موجودين مع المنتخبات في الكان. إذا نحكيو على موناكو، وسام بن يدر غايب بسبب الكورونا. نحكيو زاد كيف على فابريغاس عنده إصابة مازالت متواصلة، فوفانا كورونا، غولوفين إصابة، لوكاس جون البرازيلي كورونا، ماتسيما كورونا. دونك عندها أكثر من 6 ملاعبية كورونا، 2 ملاعبية إصابات. ينجموا يكونوا مؤثرين اليوم في تشكيلة موناكو. نذكر نونت موناكو ماتش يبدأ 5 ودرج، لص نونت 3.47، دول موناكو 2.17، إكس 3.12. دونك هذا اقتراحاتنا لليوم. لكن كما قلنا عودة البطولات تقريبا بقوة، كل المقابلات مبرمجة في البوندسليغا 2 ماتشات، في اسبانيا برشا ماتشات، في فرنسا كيف في بطولة إيطاليا في الكالتشو تقريبا جورني كاملة. ما تنساوش اليوم تبدا كوب دافريك، نذكر الكاميرون بوركينا فاسو ماتش يبدا 5 متاع العشية، اثيوبيا الكافير ماتش يبدا 8 متاع الليل. تقريبا هذا الريتم. غدوة ان شاء الله بشوي 3 ماتشات، ماتش مساعتين، ماتش 5 وماتش 8. تونس تلعب نهار الاربعاء بارتي مساعتين ضد مالي، بالتوفيق النصور قرطاج. نذكر اذا تحبوا اي سؤال اي استفسار تبعثوا لنا ميساج على الباس فيسبوك تونسيا بيت. كيف حبكم تجيو موجودين على السيت www.tunisabet.net. برشا سبور، برشا كورة، برشا رياضات تجمعوا تراهنوا عليهم، وما تنساوش أكثر من 4000 جو دادريس. ومع تونسيا بيت ديما الربح مضمون.